السلام عليكم. اليوم غنبداو الدرس ديال البرودوي سكالير. البرودوي سكالير اللي كتقراوه في 5 اني ليسي اللي هو الجداء السلمي. البرودوي سكالير شنو هو البرودوي سكالير؟ ملي كندويو على البرودوي سكالير راه كندويو على دي فيكتور. بحالاش اول حاجه خاصني نكون عارف شنو هما البرودوي سكالير. U scalaire V. U scalaire V. شنو كتعطيني U scalaire V؟ U scalaire V كتعطيني واحد الغيال، ان غيال، واحد العدد اللي حقيقي، ولا ان نومبر، او بيان ان نومبر. ما كتعطينيش واحد الفيكتور، كتعطيني واحد الغيال، يا اما عدد موجب ولا عدد سالب، يا اما بوزيتيف ولا نيجاتيف. وكيفاش كنكتبوا هاد او سكالير في؟ كنكتبوا بحال هكا اون نوت او، ما كنديروش الملتيبليكاسيون، كنديروا بوين في. هاد الجمله كتعني ان برودوي scalaire de U par V. Un produit scalaire de U par V. ها كيفاش كتكون عندي العلاقة ديال هاد البرودوي سكالير. سوا U et V deux vecteurs, soit U et V deux vecteurs. U scalaire V égale la norme de U, la norme هو المنظم، la norme de U fois la norme de V fois le cosinus ديال ديك الزاوية U V اللي كتحصر ليا U V. La norme de U fois la norme de V fois le cosinus ديال U V. مثال، عندي واحد تريونغل، ها هو A, B, C. AB égale 2. BC égale 4. وهاد الزاوية هادي égale pi sur 3. pi sur 3. إلا بغيت أنا نلقى AB سكالير BC، كو كانت عندي هنا بلوس راه كندير الغولاسيون تشال AB بلس BC إيكال AC، حيت ملي كتكون عندي لاديسيون راه كيخرج ليا واحد الفيكتور آخر. أما ملي كتكون عندي سكالير كيخرج ليا نومبر. كنستخدم أنا القاعدة، هو لا نورم ديال AB فوا لا نورم ديال BC فوا كوسينيس AB BC. AB BC الزاوية AB BC. لا نورم ديال AB شنو كيساوي؟ لا نورم ديال AB كيساوي ليا 2. لا نورم ديال BC كيساوي ليا 4. كوسينوس AB BC هي كوسينوس فوا كوسينوس بي سور 3. أنا عارف قريت في الدرس الأولاني أن كوسينوس بي سور 3 هي 1 سور 2. Donc égale 2 fois 4 fois 1 sur 2 اللي هي 8 sur 2 اللي هي 4. Donc le produit scalaire AB scalaire BC égale 4.
دونك راه كيساوي ليا عدد. صافي. ندوزو الحاجة الثانية. الحاجة الثانية هما العلاقات ديال هاد البرودوي سكالير. أول حاجة إلا كانت عندي لي كوردوني ديال U، لي كوردوني ديال U، لي كوردوني ديالها X Y et V les coordonnées ديالها X prime Y prime. Donc U scalaire V égale X fois X prime plus Y fois Y prime. X fois X prime plus Y fois Y prime. دابا غادي ندويو على لي كا ديال هاد البرودوي سكالير. كاين بزاف ديال لي كا، احنا غادي نقولوهم كاملين. بروميير كا، وكل كا غنديرو لها ديمونستراسيون ديالها. البروميير كا U scalaire V égale V scalaire U. هادي كيفاش؟ حنا قلنا U scalaire V égale la norme ديال U fois la norme ديال V fois le cosinus U V. V scalaire U égale la norme de V fois la norme de U fois cosinus V U. باش غادي تعرفوها مزيان، كنا قرينا في الكالكول تريغونوميتريك que cosinus moins x égale cosinus x. Donc, cosinus UV égale cosinus VU. Simplifié que cosinus UV égale cosinus VU. Donc, UV égale VU. هذه هي العلاقة الأولى. UV égale VU. هذه هي الديمونستراسيون الأولى. دابا غندوزو دوزيام ديمونستراسيون. دوزيام ديمونستراسيون شناهي؟ هي إلا كانت عندي U facteur de V plus W. U facteur de V plus W. بحال اللي كنا كنديرو في النشر. U V plus U W. U scalaire V plus U scalaire W. هذه هي العلاقة الثانية. دابا غندوزو العلاقة الثالثة. هي U scalaire alpha واحد لو نومبر في V. هي alpha U scalaire V. بحال ماشي مشكل، بحال الحاجة اللي خاصها دير لها ديمونستراسيون راه كنديرو لها ديمونستراسيون. شي حاجة اللي ماشي ضروري نديرو لها ديمونستراسيون راه ماشي ضروري. ندويو على الحاجة الرابعة والخامسة والسادسة. 6 ديال لي ديمونستراسيون، 6 ديال الخاصيات ولا دي غومارك اللي خصنا نكونو عارفينهم حنايا في هاد الدرس.
كنا كنقراو في لي دونتيتي غوماركابل، قريناهم في الثامنة في الدورة الثانية. هما نيت كيبقاو خدامين في هاد البرودوي سكالير. U plus V le tout au carré هي U au carré plus 2U scalaire V plus V au carré. الحاجة الثانية U moins V au carré égale U au carré moins 2U scalaire V plus V au carré. U moins V scalaire de U plus V de U plus V égale de U plus V égale U au carré moins V au carré. مازال لينا واحد العلاقات آخرين اللي هي 7. 7 غادي نشرحوها بالشكل. إلا كانت عندي U perpendiculaire à V، U perpendiculaire à V donc متعامدين، هي perpendiculaire. كنجي كندير لهم انا القاعده شحال غادا تكون كتساوي U perpendiculaire à V. U scalaire V égale la norme de U fois la norme de V fois le cosinus U V. نخليو la norme ديال U fois la norme de V cosinus ديال اش؟ ملي كتكون عندي زاوية قائمة راه هي بي سور 2، و كوسينوس ديال بي سور 2 قريناها في البرودوي سكالا في الكالكول تريغونومتريك هي 0. دونك لا نورم ديال U fois la norme ديال V fois 0 donc égale 0. مني كتخرج ليا U scalaire V كتساوي 0 donc U و V ce sont perpendiculaires. إلا كانت U و V كيخالفوا الزيرو بجوج لا نورم ديالهم ماشي 0. هادشي فين كيخرجوا ليا perpendiculaire. ياك ندوزو الحاجة الثانية أنا غنديرها هنايا. الحاجة الثامنة أنا غنديرها هنايا. الحاجة الثامنة أنا غادي نديرها هنايا اللي هي إلا كانت عندي U غادا بحال هكا و V غادا بحال هكا، هادو كنسميهم كولونيير. إلا كانت U و V غادي في نفس الخط كنسميهم كولونيير. هنا عندي U وهنا عندي V دونك الزاوية اللي بيناتهم هي بي. إلا حسبتيها إلا طلعناهم حنا بجوج غتبان لك الزاوية اللي بيناتهم هي بي. إلا كانوا بحال بحال في نفس السطر هي بي. كنجي كنخدم بالقاعدة U scalaire V égale la norme ديال U fois la norme ديال V fois cosinus U V كتساوي ليا la norme ديال U fois la norme ديال V au cosinus pi قريناها هي moins 1 donc هي ناقص la norme هي ناقص la norme ديال U في la norme ديال V في la norme ديال V. هذه هي شحال كتساوي ليا U فوا V إلا كانت كتحصرها من واحد الزاوية اللي هي بي. وهنايا إلا بغينا نديروها راك كتحصرهم لي زاوية اللي هي 0 كيكون U و V
كولونيير وكنخدم بهذه الطريقة، ولا حتى هذه الطريقة حتى هي راه صالحة. دونك قرينا 8 ديال لي غومارك ياك. بقات لينا حاجة أخرى عاوتاني نديروها اللي هي حاجة أخرى عاوتاني هي حتى هي قاعدة ديالها U سكالير U سكالير V. هذه حتى هي علاقة ديالها كتساوي U سكالير V كتساوي 1/2 فاكتور ديال لا نورم ديال U plus V le tout au carré moins la norme ديال U au carré moins la norme ديال V au carré. U scalaire V égale 1 sur 2 facteur de la norme UV moins la norme U au carré moins la norme V au carré. هذه هي العلاقة الثامنة عرفنا، ومنها ممكن نستخرجوا U سكالير V بحال اللي كنا كنديروا U سكالير V égale la norme ديال U fois la norme ديال V fois الكوسينوس U V. بقات لنا قاعدة التاسعة اللي هي شنو؟ اللي هي U سكالير U directement هي la norme ديال U au carré. علاش la norme ديال U au carré؟ حيت U سكالير U égale la norme ديال U fois la norme ديال U fois الكوسينوس ديال الزاوية اللي بيناتهم، والزاوية اللي بيناتهم هي زيرو، هي كوسينوس زيرو، هي لا نورم ديال U fois لا نورم ديال U لا نورم ديال U fois لا نورم ديال U fois كوسينوس زيرو اللي هي U لا نورم فوا لا نورم ديال U وكوسينوس زيرو قريناها في الكالكول تريغونومتريك هي 1، دونك هي لا نورم ديال U او كاري. صافي. دابا غادي ندويو على العلاقات الاخرين. عندي شحال من علاقة؟ عندي 4 العلاقات. اول علاقة سوا A B C un triangle كيف ما كان A B C un triangle. احنا غادي نرسمو A B C. العلاقة كتقول لي شنو؟ هادي خصني نكون انا عارف هاد العلاقة اللي هي A B سكالير A C كتساوي 1 demi fois AB au carré plus AC au carré moins BC au carré. هذه علاقة خصني نكون عارفها. كيكون عاطيني هادي وكي خصني شي ضلع ولا شي حاجة كنستخدم هاد العلاقة. وإلا خديت سي أ كالير سي بي هي 1 demi. هادي اللي كتعاود كنكتبهم سي أ au carré plus CB au carré plus AB moins AB au carré. Pardon, moins AB au carré. صافي. دابا غادي ندوزو نديرو تيوريم دو دالكاشي. هذا عالم ديال الرياضيات. تيوريم دالكاشي. تيوريم دالكاشي. شنو كتقول لي هاد التيوريم؟ حتى هي عندي واحد تريونغل، عندي واحد تريونغل اللي هو حتى هو كيف ما كان، ها هو خديناه
A B C. شنو كتقول لي هاد التيوريم؟ BC au carré égale AB au carré plus AC au carré moins 2 AB AC fois C fois le cosinus ديال الزاوية BAC. كلشي غادي يقول لي كيفاش تدرنا ليها باش وصلنا لهاد التيوريم ديال كاشي، وممكن شي اساتذه كيقول لك اعطيني الديمونستراسيون ديال هاد القاعده هادي. ها هي، انا عارف ان ا بي سكالير ا سي كتساوي ليا 1 دومي ا بي او كاري بلس ا سي او كاري موان بي سي او كاري، هي اللي لقينا الفوق دابا ياك. غادي نمشي هاد الجوج هادي غادي نضربها هنايا، غتولي 2 ا بي سكالير ا سي ايغال ا بي او كاري بلس ا سي او كاري موان بي سي او كاري. هاد بي سي غادي نجيبها هنا، وهاد جوج ا بي ا سي غادي نجيبها هنا، هي غتولي بي سي او كاري حيت كانت موان غتولي بلس كتساوي ا بي او كاري بلس ا سي او كاري موان 2 AB سكالير AC. BC au carré كتساوي AB au carré plus AC au carré moins 2 AB هي لا نورم ديال AB هي AB فوا لا نورم ديال AC اللي هي AC فوا الكوسينوس ديال الزاوية A اللي هي BAC، هي الزاوية اللي محصورة بيناتهم، وهي فين وصلنا للتيوريم دو كاشي. هذه هي démonstration du théorème de Cauchy. دال كاشي. دابا غندويو على الاورتوغونال، يعني ملي كيكون عندي واحد المنتصف، ملي كيكون عندي واحد تريونغل ريكتونغل. ها هو غناخدو واحد تريونغل ريكتونغل اون تريونغل ريكتونغل اون، هنا بي هنا سي هنا ا. H le projet orthogonal triangle ABC. هاي إلا بغاو مني AB au carré شنو كتساوي؟ AB au carré كتساوي BC fois BH، كتساوي BC fois BH. إلا بغاو مني AC au carré AC au carré AC au carré كتساوي CH fois CB، CH fois CB. بغاو مني AH au carré، AH au carré هي HB fois HC، HB fois HC. إلا كانت عندي هنايا A بريم، A بريم، A بريم لو ميليو دو BC منتصف BC، A بريم كتساوي ان دومي بي سي، هادي فايتين قارينا، A بريم كتساوي ان دومي بي سي. هادو هما القواعد اللي خاصني نكون انا عارفهم. هادو كيتحفظوا باش بلا ما تلقى صعوبة كيفاش كتجبدهم، ولا ممكن من هنايا هي ا بي او كاري كتساوي بي سي فوا بي اش، و ا سي كتساوي سي اش فوا سي بي، و ا اش كتساوي اش بي فوا اش سي، و ا بريم ا بريم هي ان دومي بي سي. دابا غادي نمشيو نديرو تيوريم دو ميديان، تيوريم دو ميديان هي مبرهنة المتوسط، تيوريم دو ميديان، تيوريم دو ميديان. تيوريم دو ميديان. عندي واحد تريونغ، عندي احنا ما ناخدوش احنا تريونغ، ناخدو هاد سيغمون ا بي
et I le milieu de AB. وناخذ واحد point M من البلان. شنو كتقول لي هاد التيوريم دو ميديان؟ M A au carré plus M B au carré كتساوي 2 M I au carré plus 1 demi A B au carré. كلشي غادي يقول لي كيفاش تلقينا هادي، ومزيانه تعرف الديمونستراسيون باش تولي ديرها حتى نتايا. M A au carré plus M B au carré كتساوي لا نورم ديال M A au carré plus لا نورم ديال M B au carré. غادي ندير الغولاسيون تشال، غادي ندخل عليهم I، غتولي M I plus I A le tout au carré plus M I plus I B le tout au carré. كاين اللي غادي يقول لي علاش دخلنا I؟ ضروري خصني ندخل I حيت باغيها في العلاقة، ها هي عندي ضروري خصني نجبدها. هادو نسينا درنا اليوم لي فيكتور. هادي غادي نستخدم هادوك العلاقات اللي خدمنا شحال هادي وقلنا باللي صالحين حتى هنايا، اللي هما لي دونتيتي روماركابل. هنا غتولي ام اي لا نورم ديال ام اي او كاري بلس 2 ام اي اي ا بلس لا نورم ديال اي ا au carré plus la norme ديال MI au carré plus 2 MI IB plus IB la norme ديال IB au carré. شنو كيساوي ليا هادشي؟ هادو كيتعاودو عندي، يعني تولي عندي جوج MI au carré، ياك؟ جوج MI au carré، وهنا اي ا و اي بي غادي نديهم حدا بعضياتهم باش تبقى عندي هنا شنو؟ تبقى عندي بلس 2 ام اي اي ا بلس 2 ام اي اي بي بلس اي ا او كاري بلس اي بي او كاري كتساوي جوج ام اي او كاري بلس، هنا غنفاكتوريزي بجوج ام اي، غتبقى عندي اي ا زائد اي بي بلس، هنا اي ا ولا اي بي ممكن ناخد هي جوج اي ا او كاري، حيت كيتساويو، حيت اي هي المنتصف ديال ا بي. جوج ام اي او كاري بلس 2 ام اي اي ا بلس اي بي، اي ا بلس اي بي شحال كتساوي؟ كتساوي ليا زيرو، حيت اي منتصف القطعة ا بي، اي ا بلس اي بي سونس اوبوزي، دونك كيساوي ليا زيرو، ولا الفيكتور نول من الأحسن بلس 2 اي ا. دونك هادي مشات، بقات عندي جوج ام اي او كاري بلس 2. شنو هي اي ا؟ اي ا هي المنتصف، دونك هي ا بي سور 2 فوا ا بي سور 2 او كاري سور 2 تو او كاري كتساوي جوج ام اي او كاري بلس 2 فوا ا بي او كاري سور 4 كتساوي جوج ام اي au carré plus 1 demi A B au carré. A B au carré. هنا سالينا هاد العلاقات، دابا بقات لينا surface d'un triangle. surface اللي هي مساحة مثلث d'un triangle. surface d'un تريونغل. مني كيكون عندي واحد التريونغل وكنبغي ندير ليه لا سيرفاس ديالو، كنا ضروري خصني الارتفاع،
ياك، ولكن دابا لا بلاش، ممكن نخدم بها بحال هكا. اس كتساوي ا بي فوا ا، هنا ا بي سي، اس كتساوي ا بي فوا ا سي فوا سينوس ا. اس كتساوي بي سي فوا بي ا فوا سينوس بي. اس كتساوي سي ا فوا سي بي فوا سينوس سي. هاد الزاوية هي اللي كتبقى تعاود هنايا، الزاوية هي اللي كتبقى تعاود. اس كتساوي ا بي فوا ا سي فوا سينوس ا، اس كتساوي بي سي فوا بي ا فوا سينوس بي، اس كتساوي سي ا فوا سي بي فوا سينوس سي. إلا عندنا شنو؟ عندنا اس كتساوي ا بي فوا ا سي فوا سينوس ا. دونك سينوس ا كتساوي اس على ا بي فوا ا سي. إلا قسمت هادي على بي سي، هنا غنضرب في بي سي. إلا هادو بتلاتة درت ليهم النفس، هادشي غادي نخرج بواحد الخاصية اللي هي شنو؟ اللي هي اس على ا بي فوا ا سي فوا بي سي كتساوي سينوس ا على بي سي ايكال سينوس بي. هنا كاينه بي مخصنيش ندير بي، هي تبقى عندي ا سي كتساوي سينوس سي على ا بي. هذه هي العلاقة ديال سيرفاس. ممكن يعطيني سيرفاس ويبغي شي زاوية الحساب ديالها، ها كيفاش كنلقاو. وممكن يعطينا شي زاوية ويبغي اس ديالها السيرفاس ديالها، ها كيفاش كنلقاوه. ومن هنايا يمكن لينا نكونوا سالينا الدرس ديال برودوي سكالير.